السلام عليكم. هكلمك النهارده ان شاء الله عن افضل تمارين لعلاج مزق العضله الضامه وللتخلص منها بشكل نهائي بشكل كبير باذن الله. بالاضافه ان انا هقول لك امتى بتحتاج للعمليه وازاي تحمي نفسك من الاصابه من الاساس لو انت ما عندكش المشكله دي. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. مبدئيا لازم اعرف العضله الضامه او العضله الداخليه هي مكانها الشكل اللي انت شايفه ده بالظبط، واخده الجزء الداخلي من عظمه الفخذ او من عظمه الفيمر. طيب تمام، اصاباتها كتير جدا نتيجه لعب كره القدم، الناس اللي بتلعب تنس، الناس اللي بتلعب هوكي، الناس اللي بتلعب اي رياضات تستدعي ان الجسم يميل بشكل مفاجئ يمين او شمال، فتبدا تعمل لي المشكله دي. طيب جميل، فهمنا كده مكان العضله الضامه. طيب بالنسبه للاصابه، الاصابه هنا بتتقسم لي لثلاث درجات. الدرجه الاولى بيكون مجرد الم مكان العضله الضامه بس، الم في المنطقه الداخليه من رجليك، مش بيعيقك عن اي حركه. النوع الثاني هو اللي بيبدا يبقى فيه مشكله شويه في الرينج اوف موشن او في الحركه، النطاق الحركي بتاع رجليك اقل، فلما مثلا بتيجي تبدا تلعب او بعد فتره مش طويله، فتره صغيره، بتبدا تحس بتعب. ده لو حصل نتيجه ضغط شويه او لخبطه في الاوتار، انه في حصل فيها جزء من القطع. النوع الثالث هو قطع كلي في الوتر، وبيكون معاه احيانا كسر في العظم نتيجه ان الضربه او الخبطه او الاصابه بتكون قويه جدا. عاده الاصابه بتكون يا اما من النوع الاول او من النوع الثاني. طيب تمام، فهمنا الثلاث درجات. نبدا بقى نشوف اول ما اتصاب اعمل ايه. مبدئيا عارفين اول ما يحصل اصابه بنستخدم الرايس تكنيك، اتكلمنا عنه كتير قبل كده. الرايس RICE، الار الريست، هو انك بتريح نفسك. مجرد ما يحصل اصابه، سواء لاعب مثلا بروفيشنال بيطلع من الملعب، لو انت بتلعب في مكان بتبدا تخرج من المكان اللي انت فيه. تاني حاجه الايس او التلج، انك هنا بتبدا تعمل تلج على رجليك. بتعمله ازاي؟ طبعا عارفين، لمده 20 دقيقه. بتعمله 4 دقائق على رجليك وتريح دقيقه، 4 دقائق وتريح دقيقه، 4 دقائق وتريح دقيقه، 4 دقائق وتريح دقيقه. طيب جميل، هل هعمله احط التلج على رجلي مباشر؟ ممكن تعمله بالشكل ده او تعمله كنظام مساج، انك بتعمل مساج على مكان الالم نفسه. ثالث ورابع نقطه اللي هما الكومبريشن او الاليفيشن، السي والاي، انك بتقلل الورم الموجود. اليفيشن انك بترفع رجليك على حاجه عاليه، كومبريشن لو في ضغط احيانا ممكن تلف رباط ضغط، بتدهن هيبرين جel فولتارين، ايا كان الحاجه اللي ممكن تعملها، وتربط رباط ضغط عليها لمنع الورم. كل دي حلول بدائيه ومؤقته بنبدا بيها المشكله. طيب ايه بقى التمارين اللي انا اقدر اعملها؟ هنبدا التمارين بنظام وورمنج اب، او انك بتسخن. اول حاجه بتنام على ظهرك بالشكل اللي انت شايفه ده، بتبدا تفتح رجليك لبره على قد ما تقدر، ولازم تاخد بالك انك مش بتضغط على نفسك اكتر من اللازم. انت بتثبت في الوضع ده لمده 30 ثانيه. لا تمام وزي الفل، مفيش اي مشكله. بتبدا بايديك تضغط علشان توسع الرينج شويه، او تعمل ستريتش او تعمل استطاله لنفسك، وبتثبت فيها 30 ثانيه. طيب بتعمل الموضوع ده قد ايه؟ من 3 ل 5 مرات في اليوم. تمام وزي الفل. بتبدا تخش على التمرين الثاني، وهو منه بنفس الوضعيه، ولكن رجل هتكون ثابته ورجل هي اللي بتبدا تفتح لبره. بتطلع على قد ما تقدر وبتدخل تاني، بتطلع على قد ما تقدر وبتدخل تاني. بتعمل الموضوع ده كنظام عداد. انت بتعمل هنا كنظام استطاله انك بتخرج، وكنظام سترينث او تقويه انك بترجع، لانك بتشتغل اجينست جرافيتي او ضد الجاذبيه. بتعمل الموضوع ده من 10 ل 12 مره، من 3 ل 5 مرات في اليوم. طيب جميل، عملنا اول تمرينين، لا سهلين زي الفل. نبدا بقى نخش على تمرين الاسترنسنج او التقويه. اول تمرين هو الايزومتريك اكسرسايز، عباره عن انك بتعمل تنام على ظهرك بنفس الوضعيه اللي انت شايفها دي، وبتبدا تحط مخده ما بين رجليك، كوره ما بين رجليك، بلوك ما بين رجليك، وبتبدا تضغط عليه على قد ما تقدر. بتحاول تضغط وتثبت في الوضع ده من 10 ل 15 ثانيه. بتثبت في الموضوع ده من 3 ل 5 مرات في اليوم. التمرين اللي بعده هيبقى الدكشن، اتكلمنا عنه قبل كده. هو عباره عن انك بتنام على جنبك بالشكل اللي انت شايفه ده، وعندك رجليك هنا قدامها تو اوبشن، اختيارين، يا اما تبقى الرجل قدام يا اما الرجل ورا. كده انت الموضوع سهل. الفكره كلها مش بتفرق في حاجه، هو الاريح ليك اعمله. هنخلي رجلينا بالشكل ده، وبتبدا ترفع رجليك لفوق ولتحت، وبتعمل الموضوع ده من 10 ل 12 مره، من 3 ل 5 مرات في اليوم. وهنا هقول لك نقطتين. النقطه الاولى ان انا مش عاوزك تطلع بسرعه وتنزل بسرعه، انا عاوزك تطلع بالراحه وتنزل بالراحه. تاني نقطه ودي الاهم، انك مش عاوزك تشوط رجلك لفوق، انا عاوزك تطلع على قد ما تقدر بالراحه وتنزل بالراحه. خلصنا التمرينين دول،
نبدا نعمل التمرين اللي بعدهم. لو تاخد بالك احنا التمرينين الاولانيين حاجه اسمها دايناميك ستريتش، كنا اتكلمنا قبل كده ان في الورمنج اب بنستخدم دايناميك ستريتش، انما لما نخلص الاكسرسايز او التمرين بنعمل ستاتيك ستريتش، وده اللي احنا هنعمله دلوقتي. التمرين الاولاني انك بتربع رجليك بالشكل اللي انت شايفه ده، وبتبدا بكوعك اليمين والشمال تضغط علشان تعمل ستريتش او استطاله في العضلات الضمه او العضلات الداخليه عندك. بتثبت في الموضوع ده 30 ثانيه، بتعمل الموضوع ده من 3 ل 5 مرات في اليوم. التمرين اللي بعده هو ستريتشنج، برضو انك بتقف عادي خالص بالشكل اللي انت شايفه ده، وبتبدا تميل بجسمك للجنب ده او للجنب ده على حسب انت بتعمل استطاله لانهي جنب. فلو انا واقف بالشكل ده ورحت الناحيه اليمين فانا بعمل استطاله للجنب الشمال، ولو رحت الناحيه الشمال فانا بعمل استطاله للجنب اليمين. بتعمل في المكانين، خاصه وانك بتعمل اكسرسايز كده كده على المكانين مش على مكان واحد. مدة الرجوع من 10 ل 14 يوم، بتبقى مدة صغيرة، ما ينفعش تنزل خلال المدة دي، لأنك لو نزلت لعبت أو عملت أي مجهود ممكن الموضوع يتحول لكرونيك وتكون حاجة مزمنة وتوصل ل6 شهور. فمجرد ما يحصل لك الإصابة اعمل تأهيل بشكل كويس، ما تدوسش على نفسك لأن الموضوع ممكن يتحول لحاجة مزمنة. طيب امتى بلجأ للجراحة؟ بتلجأ للجراحة لو من المرحلة الثالثة اللي انا قلت لك عليهم ال3 ستيج بتوع الإصابات، لو المرحلة الثالثة لا قدر الله حصل لي قطع كلي في الوتر بتاع العضلة، أو حصل لي كسر، العظمة اتشدت من مكانها فحصل لي افالجن فراكشر أو كسر نتيجة قطع العضلة، ساعتها بنلجأ للجراحة. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس علشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. ما تنساش تتابعني على انستجرام، تويتر، فيسبوك، ان شاء الله هنحاول نرد عليك في اسرع وقت. وهقول لك التحذير هنا مهم جدا جدا جدا. اصابه العضله الضامه مباشره او دايركت تروما في ماتش او حاجه بتكون احيانا ناتجه من الضربه المباشره، ولكنها ممكن تكون ناتجه من حاجه ثانيه، مشكله في الحوض، مشكله في ليج لينس ديسكريبانسي ان عندك رجل اطول من رجل، مشكله في عندك سكليوزس او انحناء للجنب، عندك مشاكل كتير جدا ممكن يكون ناتج منها اصابه العضله الضامه. اللي انا بقوله هنا مش هيعالج العضله الضامه كليا، ممكن اللي بقوله لك هنا كهوم اكسرسايز، هوم بروجرام تقدر تعملها في البيت، ولكن بعد ما تشخص نفسك. الفيديو ده مش لتشخيص نفسك، اعرف عندك ايه وبعدين عالج نفسك. بس كده، سلام عليكم. اخر الفيديو كده قلت قبل ما انزل الحلقه هضيف 3-4 ثواني دول اسال كده مين حبايبنا اللي بيستنوا لاخر دقيقه في الفيديو. لو انت من الناس دي انزل اعمل كومنت قول انك مستني لحد اخر لحظه، يعني تبقى انت كده بطل وهنسجل اسمك في الحلقات الجايه ان شاء الله ونحط اسمك، ولو الكومنت بتاعك هظهره معانا الحلقه الجايه باذن الله.